السلام عليكم، معكم حياة. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير. اليوم ان شاء الله نحضر معكم كاشير. اللي نحتاجو ان شاء الله، عندنا هنايا 5 معالق ديال السميده او 5 معالق كبار ديال السميده رقيقه، وعندنا هنا 5 ديال البيضات. هنايا الكفتة عندي 200 غرام وعلى حسب نتوما اللي بغيتو، ولكن هنا انا دايرة 200 غرام. 2 معالق كبار ديال الروز مسلوق، وعندي المعدنوس على حسب الكمية اللي بغيتو نتومايا، و3 ديال الفصوص ديال الثوم، الملحه، 5 ديال الفرماجات مثلثات، ونص كاس ديال الزيت البلديه، معلقه صغيرة عامرة ديال الكمون، وهذا تحميره تجي زوينة حتى هي معلقه صغيره، ومعلقة صغيرة ديال ما عامرينش بجوج، معلقه صغيرة ديال التحميره العادية، وشوية ديال السودانيه. كلشي غنطحنوه في الطحان الكهربائي. غنبداو بسم الله. غنزيد ملون غذائي وراه باقي مازال غنطحنو. هذا ملون غذائي اللون ديال الاحمر، ندير واحد شوية قطرات. بدلتها في هاد الطحان لان خصنا نطحنوها مزيان. وداك الملون درت تقريبا، الملون الغذائي درت تقريبا معلقه هكاك ما عامراش كبيرة، ولكن الا بغيتو تعوضوا هذاك اللون تعوضوه في بالباربه مسلوقة، طحنوها معاها حتى هي تعطيك اللون الاحمر. غنزيد الزيتون، نديرو في الكيسان بحال هذا الشكل هكا، يكون من هنا من الداخل يكون ملس، ما يكونش بحال هاد الخطوط يكونوا داخل، لا يكون بحال هكا. اللي عندكم باش ما بغيتو ديروا. انا عندي هاد الكويسات غنديرهم فيهم. بسم الله. دابا نقادو من بعد غنعمرهم بحال هكا الكيسان كاملين على قد اللي عندي هنايا. غنعمر الكيسان، اما نديرهم على حتى الفم عامر، ولا نخلي واحد شوية، واحد السنتيم هكا ولا 2 سنتيم، ولكن هادشي نقادو من بعد. المهم غنجيب كسكاس حيت انا غنفورو، نحطوهم هكا نصفوهم صافي، كنقادوهم بحال هكايا في الكسكاس. عندكم السيليكون ديروه في السيليكون، عندكم دوك الطويصات ديال les cachers ديروهم فيهم. انا تنديرهم في هاد الكويسات فرديين بحال هكا، كناكلو وحيد تيبقى الاخر تيبقى نقيقي. ما علينا، غنغطوه بواحد المنديل هكايا. نجيب برمه فيها الماء ونحطو وندير ليه الغطايه ديالو هنا من الفوق، ونخليه في البوطه يطيب تبين شوية شوية كطلعوا عليه. من تعرفوا بان من طاب راه تعرفوه. دابا راه شتو جاري، ها هو شو الشكل ديالو، وكنديرو في البوطه ونقول لكم شحال الوقت دات معايا، ما تيقبضش بزاف الوقت. صافي نحطو بحال هكا غنديرو في البوطه دابايا. وهذا هو الشكل ديال الكاشير، كيجي زوين بزاف اما ديروا مع les salades او les sandwichs. وكنتمنى ان شاء الله تجربوه وبالصحه والراحة.